أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم تسليما. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا، ولنصبرن على ما آذيتمونا، وعلى الله فليتوكل المتوكلون. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. عز جارك وعز جارك، عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك ولا إله غيرك. الحمد لله الذي أعطانا، الحمد لله الذي علمنا، الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله،
وما بكم من نعمة فمن الله وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها نعم الله كبيرة نعم الله كثيرة نعم الله تترى نعم الله تتوالى الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين رغم ألوف الحاقدين الحمد لله رب العالمين رغم أنوف الحاسدين الحمد لله رب العالمين رغم أنوف الناكرين الحمد لله رب العالمين رغم أنوف السحرة والمشعوذين الحمد لله رب العالمين رغم أنوف الإنس والجن والشياطين الحمد لله رب العالمين لك الحمد إلها وسيدا ومولا لك الحمد إلها وسيدا ومولا تسمع كلامنا ترى مكاننا تسمع كلامنا ترى مكاننا لا يخفى عنك شيء من حالنا بك نستعين عليك نتوكل وإليك ننيب لا حول لنا ولا قوة إلا بك نبرأ من حولنا ومن قوتنا ومن علمنا سبحانك سبحانك ما أعظمك سبحانك سبحانك ما أكرمك سبحانك سبحانك ما أحلمك سبحانك سبحانك ما أجولك سبحان الله عما يفترون سبحان الله عما يشركون سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا ند له ولا شريك له ولا زوج له ولا ولد له لا مثيل له ولا نظير له هو الله في السماء إله وفي الأرض إله هو الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير سبحان الله سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وعلم آدم الأسماء كلها سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فتهناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي وفقنا الحمد لله الذي ثبتنا له الحمد حمدا حمدا وله الشكر شكرا شكرا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. المال والبنون زينة الحياة الدنيا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا الحمد لله ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. اللهم إنك أنت الله لا إله إلا أنت. نشهدك ونشهد ملائكتك وجميع خلقك أننا نوحدك لا نشرك بك شيئا، لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا ولا حجرا ولا شجرا ولا وبرا ولا مدرا. إلهنا سبحانك سألناك فأعطيتنا سبحانك سألناك فعلمتنا فأكرمتنا. أمن يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. لا إله إلا الله سبحانك سبحانك ترى ما لا نرى
سبحانك تسمع ما لا نسمع، سبحانك أحط بكل شيء علما، سبحانك تعلم السر وأخفى، سبحانك سبحانك تعلم ما سكن أبداننا، تعلم ما سكن أبداننا، تعلم ما سكن أبداننا، تعلم ما أحاط بنا وبأزواجنا وأبنائنا وذرياتنا وبيوتنا وفرشنا وأعتابنا وأبوابنا وسعادتنا. سبحانك سبحانك أنت السميع، سبحانك سبحانك أنت البصير، سبحانك سبحانك أنت العليم، سبحانك سبحانك أنت الخبير، سبحانك لا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء، سبحانك سبحانك لا يخفى عنك شيء في الأرض ولا في السماء. السر عندك علانية والغيب عندك شهادة، سبحانك بك استعنا، سبحانك عليك توكلنا، سبحانك إليك لجأنا، أمن يجيب المضطر ونحن عبادك المضطرين، ونحن عبادك ونحن عبادك بنو عبادك بنو إمائك، نواصينا بيدك، عدل فينا قضاؤك، ماض فينا حكمك، نسألك بكل اسم هو لك أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. إلهنا اللهم إنا نعوذ بك من الفرقة والشتات، نعوذ بك من الفرقة والشتات، اللهم إنا نعوذ بك من الفرقة والشتات، نعوذ بك ربنا من أسباب الفرقة والشتات، من شياطين الفرقة والشتات، اللهم إنا نعوذ بك من وسوسة الفرقة والشتات، من داء الفرقة والشتات، اللهم إنا نعوذ بك من هم فرق وشتات، من ضيق فرق وشتات، من وسواس فرق وشتات، من جار فرق وشتات، من شيطان فرق وشتات، نعوذ بك من سحر فرق وشتات، من أعين فرقت وشتتت، من حسد فرق وشتت. إلهنا إلهنا اللهم اجعل بيننا رحمة ومودة، اللهم اجعل بين الأزواج رحمة ومودة، واجعل بين الأبناء والذرية رحمة ومودة. سبحانك سبحانك أنت العليم، سبحانك سبحانك أنت الخبير، سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم، وأنت القائل، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، إلا بإذن الله، ونسألك ربنا أن يرفع بإذنك، ونسألك ربنا أن تعمنا الرحمة بإذنك، ونسألك ربنا أن تعمنا الرحمة بإذنك، والمودة بإذنك، والألفة بإذنك. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم
ولكن الله ألف بينهم. سبحانك سبحانك يا كريم، سبحانك سبحانك يا حليم، سبحانك سبحانك تسمع كلامنا ترى مكاننا، لا يخفى عنك شيء من حالنا. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، أصابت الأزواج في محبتهم. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، أصابت الأزواج في محبتهم، أصابت الأزواج في محبتهم، تبطل كل عين حارة، أصابت الأزواج في مودتهم، في مودتهم. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، أصابت الأزواج في محبتهم، في مودتهم، في محبتهم، في مودتهم، في محبتهم، في مودتهم. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، أصابت الأزواج في محبتهم، في مودتهم، في هنائهم، في استقرارهم، في هنائهم، في استقرارهم. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، أصابت الأزواج، أصابت الأزواج في بيتهم، في أثاثهم، في بيتهم، في أثاثهم. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، أصابت الأزواج في أخلاقهم، في تربيتهم، في سلوكهم، في أخلاقهم، في تربيتهم، في سلوكهم. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، تبطل كل عين، أصابت الأزواج، أصابت في نفوس الأزواج، في نفوس الأزواج، أصابت الأزواج، غيرت نفوس الأزواج، غيرت محبة الأزواج، غيرت مودة الأزواج، غيرت فرش الأزواج، غيرت جماع الأزواج. تبطل كل عين، عين عين عين، فرقت بين الأزواج، عين عين، شتتت بين الأزواج. بسم الله تبطل كل عين، بسم الله تبطل كل عين، حسدت الأزواج كثيرا، حسدت الأزواج كثيرا، حسدت الأزواج، حسدت الأزواج كثيرا، حسدت الأزواج كثيرا، حسدت الأزواج كثيرا. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، حسدت، حسدت الأزواج، حسدت الأزواج كثيرا. بسم الله العظيم الأعظم، تبطل كل عين، تبطل كل عين، حسدت الأزواج، حسدت الأزواج كثيرا، حسدت الأزواج،
حسدت الأزواج كثيرا حسدت الأزواج حسدت الأزواج بسم الله تبطل كل عين حاسدا في الزوجة حاسدا في الحمل حاسدا في الولادة حاسدا في الأبناء حاسدا في تربية الأبناء حاسدا في جمال الأبناء حاسدا في دراسة الأبناء حاسدا في صلاح الأبناء حاسدا تبطل كل عين حسدت في خلق الزوجة حسدا في حسن الزوجة حسدا تبطل كل عين حسدا في لباس الزوجة حسدا تبطل كل عين حسدا في البيت في البيت حسدا من الأقارب حسدا من القريبات حسدا تبطل كل عين حسدت كثيرا في الزوج في الزوج حسدت في الزوج حسدت في عمل الزوج حسدت في مال الزوج حسدت في خلق الزوج حسدت في جمال الزوج حسدت في لباس الزوج حسدت في بيت الزوج حسدت تبطل كل عين حسدت الأزواج تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين حارة جرت في الدماء جرت في الدماء في دماء الأزواج في دماء الأبناء في دماء الأزواج في دماء الأبناء تبطل كل عين أصابت كثيرا تبطل كل عين أصابت كثيرا وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله تبطل كل عين سكنت من قديم بين الزوجين من قديم في الزوجين من قديم تبطل كل عين بين الزوجين من قديم في الزوجين من قديم تبطل كل عين ونظرة تبطل كل عين
تبطل كل عين ونظرة في الزوجين في الزوجين في الزوجين في الزوجين تبطل كل عين ونظرة تبطل كل عين ونظرة تبطل كل عين تمنت تبطل كل عين اشتهت تبطل كل عين تملكت تبطل كل عين عشقت تبطل كل عين أصابت تبطل كل عين عطلت فرقت بسم الله تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين بين الأزواج عين في الزوجين عين بين الأزواج عين في الزوجين عين تطفأ بسم الله تطفأ بسم الله تطفأ في قلب الزوج تطفأ في جوارح الزوج تطفأ في عقل الزوج تطفأ في أركان الزوج تطفأ في عقل الزوجة تطفأ في صدر الزوجة تطفأ في قلب الزوجة تطفأ في مفاتن الزوجة تطفأ في أركان الزوجة تطفأ بسم الله تطفأ كل عين تطفأ كل عين حان الله حان الله من النساء من الرجال من النساء من الرجال من النساء من الرجال بسم الله تبطل كل عين من الأقران من الزملاء من الأصحاب من الصديقات من القرينات من القريبات من الجارات من المساعدات من العاملات تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين بسم الله تبطل تبطل كل عين تبطل كل عين استقرت في الأبدان استقرت في الأركان استقرت في الديار تبطل كل عين في المال والولد في المال والولد في المال والولد في المال والولد تبطل كل عين في ساعة المال في جمال الولد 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 تبطل كل عين ونظرة في الأزواج والأولاد في الأزواج والأولاد في الأزواج والأولاد أورثت الجفاء أورثت البعد أورثت القسوة أورثت الغلظة تبطل كل عين بين الزوجين في الزوجين بين الزوجين في الزوجين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس
على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا يبطل كل حسد قدير أورث البعد والجفا تسبب في البعد والجفا حسد عظيم سكن الزوجين في قلب الزوجين في عقل الزوجين في مفاتن الزوجين في عورات الزوجين في أركان الزوجين في فراش الزوجين يبطل كل حسد بين الزوجين في محبة الزوجين على المحبة بين الزوجين على المودة بين الزوجين يبطل كل حسد عظيم فرق وشتت يبطل كل حسد. الله أكبر من كل حاسدة حسدت الزوجين سحرت الزوجين حسدت الزوجين سحرت الزوجين حسدت الزوجين سحرت الزوجين سحرت الزوجين سحرت الزوج سحرت الزوجة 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 سحرت الزوجين سحرت الزوجين غيرت الزوجين غيرت الزوجين بعدت بين الزوجين فرقت بين الزوجين الله أكبر من كل حاسدة ساحرة تمنت الزوج سحرت الزوج حسدت الزوجة سحرت الزوج الله أكبر من كل حاسدة ساحرة سحرت الزوج تملكت الزوج غيرت الزوج بسم الله يبطل كل سحر عظيم جاء في البدن جان حول البدن جان للبعد جان للجفاء جان للفرقة جان في البدن جان حول البدن جان في البيوت جان على الأبواب جان
ذي الفرقة جان. الله أكبر من كل شيطان وكلوه بالفرقة وكلوا بالجفاء وكلوا على القلوب وكلوا على العقول وكلوا في البدن وكلوا حول البدن وكلوا في البيوت وكلوا شيطان كبير شيطان كبير بسحر عظيم بسحر عظيم بسحر عظيم بسحر عظيم بسحر عظيم يفرقون به بين المرء وزوجه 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 يفرقون به يفرقون يفرقون به بين المرء وزوجه يفرقون به بين المرء وزوجه يفرقون به يفرقون يفرقون به بين المرء وزوجه يفرقون به بين المرء وزوجه يفرقون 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 به يفرقون به بين المرء وزوجه يفرقون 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 به يفرقون به بين المرء وزوجه بين المرء وزوجه بين المرء وزوجه الله أكبر من كل ساحرة سحرت في بيوت الأزواج رشت في بيوت الأزواج دفنت في بيوت الأزواج عقدت في بيوت الأزواج كتبت في بيوت الأزواج دفنت في الأزواج ذبحت في الأزواج الله أكبر من كل ساحرة من كل ساحرة سحرت للأزواج في الطعام سحرت في الشراب سحرت في الصور سحرت في اللباس سحرت في الآثر سحرت سحرت للأزواج سحرت للأزواج سحرت للزوج سهرت للزوج سهرت للزوج تملكت الزوج تملكت الزوج تحكمت الزوج صرفت الزوج الله أكبر من كل جان سكن الزوجين أحاط بالزوجين سجن الزوجين بعد بين الزوجين شيطان كبير شيطان كبير في البدن كبير حول البدن كبير في البيت كبير في الفراش كبير لا إله إلا الله ما شر الجن توبوا ما شر الجن أنيبوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب لا تفرقوا لا تباعدوا لا تفرقوا لا تباعدوا لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله
فسوف نؤتيه أجرا عظيما فسوف نؤتيه أجرا عظيما بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر عظيم عقدوه للفراق والطلاق عقدوه للعداوة والبغضاء يبطل كل سحر معقود على القلوب معقود على العقول معقود على الجمال معقود على العورات معقود على اللسان معقود على القدم معقود على اليد معقود على الجوارح معقود يبطل كل سحر عظيم وجاءوا بسحر عظيم ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله بسم الله يبطل كل مس أحاط بالزوجين سكن الزوجين أحاط بالأبناء سكن الأبناء يبطل كل مس عظيم بسم الله يبطل كل مس عظيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصل إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.